السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جمعة طيبة مباركة على جميع متتبعي القناة وجميع المهاجرين، وبالأخص إخواننا اللي كيعانيو في هذه الفترة من وباء كورونا. تحياتي لجميع الإخوان. موضوع اليوم دائما مع المعاناة ديال الشباب اللي كتعاني كي كنقولوا من قلة فرص الشغل في البلاد، وهذا هو السبب اللي كيخلي هاد الشباب تفكر في الهجرة وتفكر تلوح براسها للتهلكة، لأعماق البحار، لبطن الأسماك، تكون عرضة للضياع، وكتخلي موراها واحد الإرث، واحد السياء من طرف العائلة والأمهات مساكن هما اللي كيكونوا ضحية كيعانيو. وحنا كمحتوى ديال القناه ان شاء الله بحول الله بغينا نركزوا على هذا الموضوع هذا بزاف، ونحاولوا بحال اللي غادي نشخصوا المرض، لان اي دكتور كيحاول يشخص المرض باش يلقى له الدواء. وحنا عندنا بزاف ما يدار وبزاف ما يتقال في هذا الموضوع هذا. كما لي فيديو اللي سبقوا وكما لي لايف اللي هضرنا عليهم من قبل، ما كناش كنركزوا على هذه الشريحه لان هي اللي معنيه وهي المستقبل، هي كل شيء، لا بالنسبه للجاليه ولا بالنسبه للشباب اللي في المغرب. فلهذا يعني كما ما خصناش دائما نحملوا مسؤوليه كما كنقولوا غير الدوله. فعلا الدوله كتحمل واحد جزء من المسؤوليه، ولكن حنا كمجتمع مدني، كجمعيات، كمستثمرين مغاربه مقيمين في الخارج، هاد الناس كاملين بغينا زعما توحد الصفوف ديالنا ونحاولوا نلقاو شي حل باش ما نعطيوش دائما اللوم غير للدوله ولا الحكومه ولا يعني بغينا هاد الناس هادو حنا نتعاونوا معاهم. حنا بغينا كاينه افكار الحمد لله. كما كنشوفوا المغرب الحمد لله في طريق الاستثمار راه غادي مزيان الحمد لله. البوادر الفرج غادي تكون يعني في القريب العاجل ان شاء الله بحول الله. كما بدينا كنلتمسوا التغيير في هاد السنين التاليه، باقي واحد شويه ديال الهشاشه بالنسبه للطبقه الكادحه، وهذه هي اللي كتعنينا حنا بالاخص، لان هي اللي عندها اشكال في العمل، عندها اشكال باش تكون يعني كي كنقولوا فاعله في المجتمع. لا شباب ديال الدراسه اللي كيقرا وكيلقى راسو عرضه للضياع ما لاقيش فرص الشغل، ولا كذلك الشباب اللي كتنقطع على الدراسه. بالفعل الدوله اجتهدات وحاولت توجد لنا هاد الفرص الثانيه، فعلا هي مزيانه، ولكن خصها الدعم. هاد الفرص الثانيه ملي غادي الشاب هذا ملي غادي يخدم ومني غادي يتعلم وغياخد ديبلوم وغادي يتكون، شنو المصير اللي كيسينو؟ نفس المصير اللي سين الشباب اللي قبل منه، اللي بالشواهد العليا وبالماستر وبالاجازه وبلا خدمه. يعني كما كنشوفوا كي كنقولوا كي كنشوفوا الهجره الادمغه، كذلك كاينه الهجره الشباب اللي ما مأطرش واللي ما موجهش واللي ما كتاحلوش فرص الشغل كذلك. هذه من جهه يعني حنا دائما كما قلنا كنقلبوا على حلول تكون ناجعه، ومن بين هذه الحلول هي اننا بغينا نتعاونوا كجاليه مغربيه وكمجتمع مدني اللي في المغرب. ولا الشباب اللي كيفكر في الهجره، ولا جمعيات ولا لي سينترو ديال الفرصه الثانيه، جماعات محليه، مستثمرين. بغينا نتعاونوا مع بعضياتنا هذا العمل هذا، بغينا باش نحدوا من هذه المعاناه ديال الابناء ديالنا اللي كنشوفوهم يوميا. كي كنقولوا اللي كيموت واللي كيوصل هنا حنا كنشوفوا الظروف ديالهم حنايا. انا كنهضر معكم من المنطلق ديالي بالتجربه الشخصيه ديالي كمهاجر غير نظامي، لان حتى القناه كما كتعرفوا الاسم ديالها خالد المهاجر غير النظامي. انا كنهضر بالحرقه وبالمعاناه ديالي اللي عشت انا هنايا في الغربه، لان ما كتحكش الفرص، ما كتلقاش اللي يدعمك، ما كتلقاش اللي يأطرك، ما كتلقاش اللي يقدم لك حتى داك النصيحه. هذا هو اللي خلينا نفكروا باش نديروا هذه مجموعه كاتالونيا الاندماج والنضال، والهدف منها هو التعبئه الاخوان كجاليه نظاميه وغير نظاميه، مجتمع مدني اللي كيفكر في الهجره هو في المغرب. كنحاولوا نوصلوا المعلومه صحيحه، كنحاولوا نأطروا، كنحاولوا نوجهوه. يعني كما كنقولوا راه المشكل كبير اخوتي وكبير، ودائما الضحايا كيكونوا هما الوالدين المساكن اللي كما كنقولوا الابناء ديالهم ملي كيحبسوا على الدراسه صافي كيفقدوا السيطره عليهم، لان ما كتكونش واحد المتابعه، ما كتكونش واحد قليل العائلات اللي كنشوفوا كيبقاو متابعين وليداتهم حتى كيخرجوهم لبر الامان. يعني الا انقطع الدراسه كيدفعوا للتكوين ولا كيدفعوا يتعلم شي صنعه ولا كذا،
كاين بعض شي عائلات سمحهم الله راه ولادهم غير ينقطعوا على الدراسه صافي بحال هو المسؤوليه ديالو تسالات، كيهز يديه على ولده كيخليه عرضه للضياع، كيبقى يتلاقى مع شباب اللي طائش اللي كيعطيو داك المعلومه غلطه لا في الهجر لا في المهجر ولا في المغرب، كيزينوا لهم فهمتيني، كيوليو يفكروا حتى هما في الهجره بشتى الطرق، وكيولي فهمتي كيديروا لهم داك غسل الدماغ كما كنقولوا، كيبين له غير الايجابي ما كيبينلوش السلبي. وداك الشاب من طبيعه الحال ملي كيلقى راسو ما كملش قرايته، ما عنده صنعه، عائلته كي كنقولوا طبقه كادحه، كيقول حتى هو يمشي ويغامر ويصوفي راسو. للاسف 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 كاين الناس اللي كتموت في البحر، وكاين الناس اللي كتوصل لهنا كتلقى معاناه كثر وكثر وكثر من المغرب. كما كان في المغرب كيلقى عائلته ووالديه اللي يحنوا فيه ويصوفيوه وكذا، هنا راه ما كيلقى حتى شي واحد. هذا هو المشكل اللي كاين في اوروبا ولا في الغربه بصفه عامه، راه ما كاينش داك المتابعه لهاد الشباب. راه كاين بعض الشباب كنعطيهم شابو كيلتزموا في لي سينترو، في الجمعيات الاسبانيه كيلتزموا وحتى كيوصلوا كي كنقولوا للسن القانوني، وكيستافدوا من الوريقات ديالهم وكيندمجوا، كيدبروا لهم على كونطرات كيخدموهم. هادو زعما كنعطيهم شابو. ولكن كاين واحد الفئه اخرى اللي كتغر وما كتقدرش تنضبط مع داك البروغرام ديال لي سينترو، مع داك كي كنقولوا التوقيت والقوانين ديال لي سينترو الداخليه، وكيبقاو يعمروا لهم راسهم بعض الشباب سامحهم الله حتى كيهربوهم داك لي سينترو. وملي كيخرج من لي سينترو كيلقى الواقع قدامه مر، ما كيلقى حتى حاجه من داكشي اللي عمروا له راسو بها. هادو الناس اللي هما هنايا، هادو الشباب اللي هما قطعوا وصلوا لهنا بداك كي كنقولوا داك الاحلام الورديه وداك لي ميساج اللي كيتعطاو لهم مغلوطين. هادو المهم انا قلت كاين اللي كيلتزم في لي سينترو وكيقضي الغرض، وكاين اللي ما كيلتزمش وكيخرج على راسو. الحمد لله بعدا كاين هذا القانون هذا دابا اللي كيحمي هذه الفئه هذه اللي واخا خرجت من السينترو يمكن لا تاخذ ورقتها باش تخدم وكذا. الحمد لله هذا جا عن واحد العمل النضالي اللي ديال الاخوان ديالنا المناضلين الاحرار ديال المده ديال هذه تقريبا عامين دابا هذا النضال. الى استفدوا هاد الشباب بحال استفدنا حنا. ولكن باقي عندنا اشكال ديال العائلات اللي باقيين سامعين الموضوع ديال التسويه ان شاء الله بحول الله. بغينا حتى هاد العائلات اللي عندهم وليداتهم هنا حتى هما يستافدوا من هذا القانون القصيرين. بغينا هاد الابناء المصحوبين حتى هما يستافدوا من هذا القانون. الا كانوا والديهم تعذر عليهم يلقاو كونطرات باش يخدموا وباش يمكن لهم يخلصوا الكاستو ديالهم ويعيشوا بكرامه ويندمجوا في هذا المجتمع، شنو ذنب هاد الوليدات؟ حنا باقيين مواصلين النضال ديالنا في مجموعه كاتالونيا اندماج النضال، وكذلك الاخ انس عاوتاني بالنسبه للمجموعه ديال اللي خيدوا مجموعه حقوق المهاجرين للتضامن والتفاؤل. حنا مع التنسيق وغنحاولوا ان شاء الله ننسقوا مع التنسيقيه العامه للمهاجرين القاطنين باسبانيا، اليوتيوبرز. يعني حنا هنا قايمين بالدور ديالنا، كنحاولوا نملؤوا داك الفراغ، كنحاولوا نتعاونوا مع بعضياتنا باش ننصروا هذه القضيه ديال التسويه اللي كيتجاهلوها بزاف ديال الاخوان، لا من قنوات لا من منظمات حقوقيه ولا من جمعيات اسلاميه. هادشي حنا كنعرفوا هذا واقع مر. كنحاولوا ان شاء الله نشتغلوا على هذه المسائل هذه في المستقبل، وحنا باقيين تابعين النضال ديالنا ان شاء الله تنسويو الوضعيه ديالنا حنا وليداتنا. والميساج اللي هو هادف اللي كنبغي نوجهه الاخوان هو يعني كما قلنا وكما شفنا الحمد لله في هذه الاونه التاليه بانوا كي كنقولوا واحد الابناء واحد الشباب كي كنقولوا من الجاليه اللي الحمد لله طلعت للمهجر وخدات فكره وشافت الناس كيفاش كتخدم وتا هي تغربات وعارفه بحق المعاناه ودخلت للمغرب باش تخدم. على سبيل المثال الاخ مصطفى الخصم هو من الناس الجاليه، بطل عالمي معروف الحمد لله، راه نجح في البلديه ديال ايموزار، وهذا عطانا واحد الدافع. لان حنا مش شحال هادي حنا كنقولوا من الصاب لقاو شي ناس اللي عندهم غيره على المدن ديالهم واللي عندهم غيره على مسقط الراس ديالهم باش يلقاو اللي يعاونوهم ويخدموا ان شاء الله. الحمد لله بعد طول انتظار كنقولها وكنعاودها معكم الاخ ابن مدينه صفرو، ابن الاطلس يعني الجميل، كي كنقولوا اللوحه الطبيعيه الرائعه الخلابه، المدن السياحيه اللي كنعتبروها سياحيه وني للاسف مهمشه. شحال هادي حنا كنشوفوا هذا الواقع هذا، وني الحمد لله بالوصول ديال هذا الاخ مصطفى هذا ابن المنطقه، ابن من المسقط ديالو، ابن مزار. بغينا يعني الناس تتعاون مع هذا الشخص هذا، الجماعات المحليه ديال المناطق كامله مادام هذا السيد باغي يخدم نقدموا له اليد المساعده نتعاونوا معاه. هذه كتبقى غير بلديه. بغينا العمالات ديال صفرو، ميسور،
يعني المناطق اللي دايره بهذه المنطقه هذه كامله بغيناها تتعاون اخوتي من اجل المصلحه العامه، باش ان شاء الله بحول الله تكون واحد البنيه تحتيه كما قال الاخ مصطفى. نحاولوا نركزوا على البنيه التحتيه، نحاولوا نستثمروا في داك الشيء اللي عندنا. الا ما كانتش مناطق صناعيه والا ما كانش بحر، كاينه مناطق سياحيه خلابه اللي خصها ترمم، خص البنيه التحتيه نخدموا عليها ان شاء الله بحول الله باش يبانوا مستثمرين. كنسطر عليها بالحمر، بغينا مستثمرين مغاربه واجانب يزوروا هذه المنطقه هذه ويعرفوا الخصائص اللي كاين فيها، ويشوفوا داك الطبيعه الخلابه الربانيه اللي من عند الله كيما نزل سيدي ربي باقا هكاك. انا ولد صفرو كنشوف شي مسائل اللي كتحرقني في قلبي. كاين واحد الموقع سياحي رائع رائع ولكن للاسف مهمش، ما كاينش حتى طريق باش يوصل له هذا السائح ولا هذا المستثمر باش يشوف فين غيستثمر ولا شنو غيشوف. انا كنعرف بان كاين شلال في مدينه صفرو رائع، منظر سياحي خلاب، ولكن الطريق للاسف الطريق اللي كتوصلك لهذا الموقع السياحي كي كنقولوا كلاها الواد في سميتها في اللساس ديالها، لان الطريق هذه تاسست من الاستعمار. اخوان كيعرفوها الناس اللي عارفين التاريخ ودارسين التاريخ ديال المدينه، راه الطريق كنأكد لكم بانها تاسست في الحقبه ديال الاستعمار الفرنسي. وشوفوا اخوتي شحال من مجلس بلدي داز، شحال من رؤساء الجماعه، شحال ديال المنتخبين، وتقول شي واحد فكر في هذاك الموقع السياحي اللي كيعطي واحد الجماليه واللي كيسوق واحد المنتوج رائع على المنطقه يتنابه له ويحاول يخدم عليه ويستثمر فيه. للاسف لا ابناء المنطقه ولا البراني، راه طلعوا رؤساء اولاد المنطقه وطلعوا رؤساء من مدن اخرى، حتى شي واحد. لان كما كنقولوا الا ما كانش ولد المنطقه عنده غيره على المنطقه ديالو على البلاد ديالو كونوا هانين، راه ما غتكون حتى حاجه. وبهاد الاعمال هذه ان شاء الله غير غادي تجهز هذه البنيه التحتيه وغادي تاطر وغادي تقاد وغيدخلوا مستثمرين، هنا غادي نحلوا المشكل ديال اليد العامله اخوتي. راه كما شفت فيديو مؤخرا ديال داك الفتحه اللي كانوا فتحوا في سبته، راه اخ ولد مزار كيحكي مسكين المعاناه ديالو، كيفاش خلى عائلته مريضه، امه مريضه مسكينه، هو ما عندوش واحد المدخول قار، ما خدامش، كيضطروا الشباب المنطقه يهاجروا يطلعوا للشمال، يطلعوا الشمال كيديروه كطريق من اجل الهجره، هذه باش نكونوا واقعيين فهمتيني. كيطلعوا الشمال كيحاولوا يقلبوا على فرص الهجره، ولكن للاسف كما قلنا كاين اللي كيتوفق، كاين اللي كيكون عرضه للضياع، كاين اللي كيوصل كما قلنا وكيتعذب، وكاين اللي راه كيعاني في صمت، كاين اللي ما قدرش يدير هذه الخطوه هذه، كيبقى كيسير المصير ديالو هو وعائلته. لان كنركزوا على الطبقه الهاشه اخوتي. الطبقه الهاشه شكون هي؟ هما داك الناس ذوي الدخل المحدود، داك الناس ديال 50 درهم في النهار، 60 درهم في النهار، 70 درهم في النهار. دخلت عليكم بالله وحنا في 2021 شنو غيدير بها هاد 70 درهم كاع ولا 100 درهم؟ شنو غدير لك في هاد الزمن اللي حنا فيه؟ المتطلبات الحياه كثرات، انتم كتشوفوا كل شيء غلا. يعني غير قولوا لي شنو غيدير بهذا الشخص هذا اللي عنده عائله كتكون مثلا 2 الاطفال ولا 3 ولا 4 وعنده كرا وعنده مرض لا قدر الله، كيفاش غادي يدير؟ هذا هو الهدف. بغينا زعما نحلوا الاعين ديال المسؤولين، بغينا الناس تصحى الضمائر ديالهم، بغينا نكونوا ككتله واحده نتعاونوا مع بعضياتنا كما راني كنقولوا باقي كنعاودها كجماعات محليه ومنتخبون ومراكز الفرص الثانيه ومستثمرين. المستثمرين هما اللي غيحلوا لنا هذا الاشكال هذا اخوتي. الا حاولوا يستثمروا في البلاد ديالهم وتكون عندهم واحد الغيره على بلادهم وكيقلبوا على المصلحه العامه، اقسم بالله تيتحل هذا الاشكال هذا. راه مني وجبد انا ملي غتكون عندي الخدمه في المنطقه ديالي حدا والديا ما غنفكرش نطلع لمنطقه اخرى، ما غنفكرش نهاجر لاوروبا. كونوا على يقين. وبهذه الطريقه اي واحد يمكن له يخدم على راسو ويجمع على راسو ويدير المشروع ديالو ويدير كاين بزاف ما يدار. ولكن خصنا هذه المناطق هذه اللي مهمشه بغيناها حتى هي تصلح وتكون عندها بنيه تحتيه، يكون عندها اوتيلات، يكون عندها مرافق عموميه، يكون عندها السائح الاجنبي ولا السائح الداخلي حتى هو كيمشي وكيشوف وكيجيب معاه مره اخرى، كيجيب معاه ناس اخرين. وبهذه الطريقه كتحرك لا تجاره ولا استثمار ولا كلشي كيتحرك في البلاد وكلشي كيقضي الغرض. وكنكونوا حلينا واحد الاشكال اللي هو كبير اللي هو البطاله اخوتي. لان صعيب على الحكومه بوحديتها باش غتحل هذا الاشكال هذا. واخا حتى هما كما كنقولوا باقي كنقولوا عندهم دور، خصهم حتى هما يتابعوا هذه الميزانيات اللي كتعطى للاقاليم والعمالات، خصها تتابع هذه الميزانيه هذه. للاسف الا ما كاينش لا ناهي لا منتهي، ما كاينش اللي كيراقب هذه الميزانيات. رغم ان كنشوفوا هاد
المكاتب اللي بدات كتصايب مؤخرا ديال مراقبه الميزانيات، هادشي هذا ما كنشوفوا منه والو. بغينا ناس اللي يكون عندها واحد الذمه ويكون عندها واحد الشرف ويكون عندها واحد حس بالمسؤوليه، هي اللي تكون كتراقب هاد الميزانيات هادي فين كتمشي، باش اين فوا تراقب هاد الميزانيات غادي تخدموا هاد المناطق هادو، غادي تتاح فرصه للمستثمر يدخل ويشوف المنطقه ويقدر حتى هو يستثمر فيها. لان كما كنقولوا الاطلس تبارك الله فيه مناطق سياحيه خلابه، وانا باقي كنقولها للاسف التهميش قاتلها. نتمناو نتعاونوا مع بعضياتنا كمجتمع مدني، كيوتيوبرز، كجماعات محليه، مستثمرين اللي خرجوا لاوروبا وشافوا الناس كيفاش كتخدم، يحاولوا يهزوا داك التجارب ويطبقوها في البلاد ديالهم، باش ان شاء الله تمشي الامور مزيان، ونحاولوا نحاربوا هاد الظاهره هذه ديال الهجره السريه بشتى الطرق. لان الحمد لله كما كنقولوا المغرب والاستثمار راه غادي في واحد الطريق الصحيح ان شاء الله بحول الله. كيبقى غير خصنا نتعاونوا مع بعضياتنا، ماشي شي يتكل على شي، ماشي كل واحد يهرب من المسؤوليه. حنا كمواطنين كنبقاو مغاربه خصها تكون عندنا غير على بلادنا، نبغيوها تكون في احسن صوره. الا كانت السياسه الخارجيه ديال البلاد راه في الطوب، راه في 100% الحمد لله، هذا الشيء كيبشر بالخير، مستثمرين كبار كيدخلوا للبلاد وهذا الشيء راه غيصب في مصلحه البلاد. ولكن بغينا حتى الطبقه الهشه بغينا تاخذ بعين الاعتبار، نشوفوا حلول، نتعاونوا مع بعضياتنا من اجل المصلحه العامه. اخوتي، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.